في آخر الليل حين ينام الجميع وتخفت الأصوات، هناك امرأة تقف وحدها، لا تحمل مكنسة فحسب، بل تحمل قلبا مثقوبا وروحا أنهكها الصمت. تمسح الأرض وكأنها تمسح بها خيباتها، ترتب الأركان وكأنها تعيد ترتيب فوضى عمر بداخلها لم يلمحه أحد. تمرر الماء على البلاط لا لتزيل غبار اليوم، بل لتغسل به هما تراكم. هذه المرأة لا تبحث عن بيت نظيف، بل عن قلب أقل ألما. هي لا تهرب من الأتربة، بل من ذكرى مؤلمة، من كلمة قاسية، من شعور لا يشرح ولا يحكى ولا يفهم. هي لا تبكي، لأنها لو فعلت ستنهار، فتنظف. تفرغ القهر في ترتيب الوسائد، وتسكت النحيب الداخلي بمسح الطاولات. في هذا الفيديو لن أحدثك عن أدوات التنظيف، بل عن أدوات النجاة. سأكشف لك سر هذا السلوك الغريب الذي يخفي خلفه وجعا عميقا. ستفهم كيف يتحول التنظيف عند بعض النساء إلى طقس نفسي وسلاح داخلي للمقاومة. ستتعرف على تفسيرات علم النفس العميق لهذا التصرف، وكيف تفرغ المرأة مشاعرها القاسية بصمت نبيل. وسأريك لماذا يجب أن تتوقف أمام من تنظف في صمت، لأن وراء صمتها حكاية تستحق الإنصات. لا تتوقف عن المشاهدة، لأن ما ستراه قد يغير نظرتك تماما لمن كانت يوما تنظف أمامك دون أن تشتكي. تابع للنهاية، فكل لحظة في هذا الفيديو تحمل كشفا جديدا عن امرأة لم تفهمها الحياة، لكنها لا تزال تحاول النجاة على طريقتها. فضلا لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. هي لا تنظف لأن البيت متسخ، بل لأن قلبها متعب. هي لا تلتقط الأشياء من الأرض، بل تلتقط أنفاسها من ضجيج أفكارها. في منتصف الليل حين يسكن العالم وتغلق الأبواب، تتحول يدها إلى مكنسة، لكنها في الحقيقة تمسك بآخر خيط من خيوط الاتزان. كل ضغطة إسفنجة هي صرخة مكتومة، كل لمعة على زجاج هي محاولة لأن ترى نفسها بوضوح بعد أن غطتها أيام الرماد. حين تنظف لا تسمع صوت المكنسة، بل تسمع داخلها يقول: اصبري شوية كمان، هتعدي. علم النفس يخبرنا أن التنظيف عند بعض النساء ليس عادة، بل تفريغ عاطفي. كل زاوية تنظف تقابلها زاوية في الذاكرة ترتب. هي ترتب المكان لأنها لا تستطيع ترتيب من خذلوها. تنظف الأرض لأنها لا تستطيع تنظيف قلبها من الخيبات. هي لا تبكي بسهولة لأنها لو فعلت لن تتوقف، فاختارت الصمت والنظافة. حين ترى امرأة تنظف بيتها ليلا، لا تسألها ليه سهرانة، بل اسأل نفسك: كم من الألم جعلها تقف الآن؟ وربما لن تجد الجواب، لأنها هي نفسها لا تعرفه، لكنها تعرف شيئا واحدا: أنها لو جلست ستنهار، أنها لو توقفت ستفكر، وأن التفكير هو أول خطوات الانكسار. بعض النساء لا يرددن على الألم بالكلمات، بل يرددن عليه بالماء والصابون. لا يصرخن، لا يجدن أحدا ليسمع، فيمسحن الأرض وكأنهن يمسحن بها خيبة خذلان، وجع صمت، وليل طويل جدا. راقب جيدا تلك المرأة التي تنظف بيتها في آخر الليل، لأنها لا تنظف المكان، بل تنقذ نفسها. هي لا تهرب من الغبار، بل من شعور لا يسعها شرحه حتى لنفسها. هي لا تكمل المكان، بل تداوي ما أفسده الوجع بداخلها. كل قطعة أثاث
ترتب تقابلها لحظة صدق تستعاد، وكل ركن يمسح هو محاولة ناعمة لاستعادة ذاتها التي تبعثرت بين دورها كأم وزوجة وابنة، وكل الأدوار التي استنزفتها دون أن تلاحظ. تخيل كم مرة انهمرت دموعها وهي تنظف دون أن يرى أحد، كم مرة ظنها من في البيت نشيطة بينما كانت في الحقيقة تائهة، تظن أنها تنظف بيتها لكنها في الواقع تحاول أن تزيل غبار الحزن عن قلبها، تظن أنها ترتب المكان لكنها في الحقيقة تبحث عن زاوية واحدة بداخلها تشعر فيها بالأمان. هي امرأة صامدة رغم التراكم، ناعمة رغم القسوة، تنظف بيتها بصمت لأنها لا تستطيع تنظيف الحياة بنفس الطريقة. ليست كل النساء اللواتي ينظفن في الليل محبات للترتيب، بعضهن ينظفن لأن الفوضى داخلهن أصبحت لا تطاق، فحين تعجز الكلمات ينطق الجسد بأفعاله، وحين لا يسمع صوت القلب يعلو صوت المكنسة. تلك المرأة التي تراها تمرر قطعة القماش على الأرض مرارا، لا تبحث عن لمعان بل عن هدوء. تلك التي تعيد ترتيب الكراسي 10 مرات، لا تهتم بالشكل بل تحاول أن تستقر، أن تمسك شيئا ثابتا وسط كل ما تخلخل من مشاعر. في علم النفس يقال إن بعض النساء يخترن الأمان السلوكي بدلا من البكاء، وهي اختارت التنظيف لأنها لا تملك من يفهم وجعها حين تبكي. اختارت الترتيب لأنها تشعر أن كل شيء بداخلها خرج عن السيطرة، فقررت أن تسيطر على ما تبقى بيدها. لا تحكم عليها، لا تقل لها أهدئي، ولا تسخر من نشاطها الليلي، فأنت لا تدري بأي حرب داخلية تقاتل. وربما لو أنك فقط احتضنتها لكان بيتها الآن ساكنا وهدأ قلبها، لكنك لم ترى ولا أحد رأى. فهي من النوع الذي لا يشتكي، من النوع الذي ينقذ نفسه بنفسه، من النوع الذي يتألم في صمت ويقاوم على أطراف الليل. وإن كنت يوما رأيتها تنظف في منتصف الليل، فاعلم أنك أمام امرأة لا تنهزم بسهولة، امرأة اختارت النجاة على طريقتها، فلا تسألها لماذا تنظفين، بل اسأل نفسك كم من الألم بداخلها جعلها تختار الصمت والتنظيف بدلا من الانهيار. وفي النهاية ليس كل ما يلمع نظيفا، لكن بعض النساء يلمعن بالحزن وينقين أرواحهن بالصبر. تأملها جيدا، فخلف كل حركة من يديها قصة لم تروى بعد. فضلا لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.